واحد النهار هاد خونا قطع صبعو وهو كينقي الحوت، وبلا ما يرد البال لاحو في واحد ال boîte ديال السردين. في النهار اللي من بعد كاع هادوك البواطات تفرقات على المحلات باش تباع. ملي عاق بالمشكل اللي دار في البلاصة غيمشي للمحل، كيقلب بحال الحمق، حل البواطات كاملين باش يلقى صبعو، ولكن بلا فايده، ما غيلقاش صبعو فيهم. فشل وخرج كيتمشى تحت واحد القنطرة حتى بان ليه واحد الحانوت صغير حداه، كانت فيه واحد ال boîte كتحرك بطريقة غريبة. دخل وشراها وداها معاه للدار. ملي حلها لقى فيها واحد الصبع، ولكن ما كيقدرش يحركو كيما بغا. في ديك اللحظة بدا كيشوف صاحبو اللي كان حتى هو قطع صبعو من قبل بشهرين. دخلو الشك وشد الصبع ودورو عند صاحبو، وشاف بلي نيف صاحبو بدا كيتحرك بوحدو، عرف بلي صبعو داه ليه صاحبو. جرى لعندو وبداو كيدابزو عليه. في الاخر جاك لقى الصبع ديالو، رجعوا لبلاصتو وبداو كيضحكوا بجوج. فهموا بلي كان غير سوء تفاهم ورجعوا لحياتهم العادية. Like و subscribe.